السلام عليكم ورحمة الله. وصفتنا لليوم الكعك الحضرمي أو المنقوش الحضرمي. طبعا الطريقة يلي بوضحها تعلمتها من صديقة حضرمية، جربت الطريقة ومرة عجبتني وما توقعت الطعم والنتيجة مرة رهيبة. طبعا للكعك الحضرمي عدة طرق، ودي الطريقة من ألذ الطرق يلي بتسووا فيها الكعك الحضرمي. جربوها مرة بتعجبكم. ولعمل الكعك الحضرمي يلا نبدأ بطريقة التحضير. وعشان نسوي الكعك الحضرمي أولا بنجهز الشيرة يلي بنسوي فيها الكعك الحضرمي. بنحط في قدر على النار 3 أكواب ماء، ولما يسخن الماء بنحط عليه كوب سكر أحمر حضرمي. طبعا ممكن تستخدموا السكر البني كبديل إذا لم يتوفر السكر الأحمر. وبعد ذوبان السكر الأحمر بنشيل الرغوة يلي بتظهر على سطح الشيرة، وبعدين بنضيف على الشيرة كوب سكر أبيض وبنخلط تمام. وبنخلي الشيرة على النار لمدة دقيقتين، وبعدين بنخليها جانبا حتى تهدأ الحرارة شوية. وعلى بال ما تهدأ حرارة الشيرة شوية بننتقل لتحضير الكعك. ولعمل الكعك بنحط في وعاء العجن 6 أكواب دقيق أسمر، دقيق البر، وملعقة كبيرة مليانة هيل مطحون، وملعقة صغيرة قرفة. طبعا إذا ما تحبوا طعم القرفة لا تحطوها، لكنها تعطي طعم ونكهة حلوة للكعك. وبنضيف نصف ملعقة كبيرة حبة سوداء، وبعدين بنخلط المكونات الجافة تمام. وبعدين بننتقل لتسخين الزيت والسمن. بنحط في قدر على النار نصف كوب زيت نباتي وربع كوب سمن نباتية أو سمن حيوانية، وبنضيف أيضا ملعقة كبيرة سمن حضرمي، طبعا إضافة السمن الحضرمي يلي يسموها السمن البحري أو سمن بنادري بتعطي النكهة الأصلية للكعك الحضرمي. وإذا تحبوا تاخذوا السمن الحضرمي أو السكر الأحمر بحط لكم رقم تاجرة حضرمية توفر لكم. وبعدين بنسخن الزيت مع السمن شوية وبنحطهم على المواد الجافة، وبعدين بنفرك الدقيق باليد حتى يصير الدقيق رملي. وبعدين بنضيف ملعقة صغيرة ملح وملعقة كبيرة بيكنج باودر وبنخلط تمام. وبعدين بنضيف بيضة واحدة. طبعا إضافة البيض اختيارية، ممكن تسووا الكعك بدون إضافة البيض. بنخلط البيضة مع الدقيق، وبعدين بنضيف الشيرة الساخنة. طبعا خلطت البيضة مع الدقيق حتى ما تتكتل لأن الشيرة ساخنة شوية. وبنضيف من مقدار الشيرة 2 أكواب، بنضيفهم بالتدريج حتى تصير معانا العجينة طرية ومتماسكة بنفس الوقت. طبعا بنضيف الشيرة بالتدريج وبنعجن باليد حتى تصير معانا عجينة ملتمة.
وبعدين بنغطيها وبنخليها ترتاح مدة 5 دقائق. وبعد مرور ال5 دقائق بنعجنها مرة ثانية حتى تصير معانا العجينة ناعمة ويسهل تشكيلها. وبعدين بنغطي العجينة تمام وبنخليها ترتاح مدة ساعة كاملة، أولاً حتى تتركز النكهات في العجينة، وثانياً حتى تطرى ويسهل تشكيلها. وبعد ما ارتاحت العجينة بنقسم العجينة إلى 4 أجزاء، طبعاً ممكن تقسموها إلى جزئين أو 3 أجزاء حسب حجم الكعك يلي تفضلوا. هنا أنا قسمت العجينة إلى 4 أجزاء وسويت 3 كرات كبيرة، والجزء الرابع قسمته إلى كرتين صغيرتين حتى أسوي كعك صغار. وبعدين غلفت الكرات بالسوليفان، أو ممكن تغلفوها بأي كيس نايلون حتى ما تنشف معكم ويسهل التشكيل وكمان تطرى معكم. وبعدين بننتقل لمرحلة الفرد. طبعا بنفرد كل كرة فرد وسط، لا تخلوا الفرد خفيف مرة حتى ما يصير معكم الكعك قاسي شوية، لأنه يظل فترة طويلة يستوي في الفرن. وبعد ما فردت أول كرة بالسمك الموضح بثقبها بالشوكة، وبعدين بسوي نقش الكعك كما هو موضح كما في الطريقة التقليدية الحضرمية. هنا أنا تركت طريقة نقش الكعك حتى تنفهم الطريقة.
وبعد ما نخلص نقش الكعك بنحطهم في صينية الخبز، وبعدين بنحط الكعك في فرن ساخن مسبقا. طبعا بنخلي النار من تحت على درجة حرارة 130 لمدة 20 دقيقة، وبعدين بنشغل فوق وبنخليها هادئة جدا حتى يستوي الكعك على المهل ويصير لون واحد. مدة الاستواء بالكامل حوالي 50 دقيقة. وهنا باقي كمية الشيرة، حطيتها في علبة تشريب، وبعدين بنسوي تشريب للكعك بعد ما نخرج الكعك من الفرن مباشرة. طبعا الشيرة باردة والكعك ساخن، ممكن تدهنوها دهن فقط بالشيرة. وبعد ما خلصنا تشريب الكعك بنرجع الكعك للفرن بعد ما نطفيه، وبنخلي الكعك حتى يبرد تماما. وبعد ما يبرد الكعك استمتعوا بألذ كعك ممكن تذوقوه. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا في فيديو اليوم، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم. في أمان الله.